عليهم، جيبوا لنا الجولة. ابو روض، البارحة كان عبد الله قال بنيه ما اسمع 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 سجاد، اسمع سجاد. بارك الله، اذا تريد تضوجهم شغل عليهم المبرده، بسرعة يحترقون. ها سجاد، ها تعال جيب لي اياه، جيب لي اياه، جيب لي اياه، خلا عنا اللواء، جيب لي اياه. ما يفتح، ما يفتح هسه. سجاد، سجاد يفتح بس المغرب، شنو طنطل؟ هسه الجولة صايرة شنو؟ صايرة دوب بياض. سجاد يفتح المغرب فاتح live لو تسعل حرمل. شنو دوب بياض؟ دوب بياض. يا ولد، هاي كلها مالتنا، افتحوا لنا. عبد الله، عبد الجولة. الله، عبد الله، مو تجين اليوم نفس البارحه، باستنا هاي من رقبتي بالقاعه. اديه من هنا بيض، شنو تعجن؟ عبد الله البارحة جاني قال باستنا وحده والله من رقبتي.